وزع كل املاكه على اولاده وبعدين ندم. راجل عنده 3 ولاد و3 بنات، ميسور الحال، عنده عقارات واراضي، طلع معاش، وبعدين قرر انه هيوزع املاكه على اولاده، وفعلا باع كل حاجه ووزعها عليهم، واتبقى لنفسه بيت واستراحه. كل واحد من ولاده صرف الفلوس في حاجات هو كان عاوزها. منهم بنت قالت لزوجها انه يشتري لها شقه عشان تاجرها وتستفيد منها. زوجها راح فعلا اشترى الشقه بس كتبها باسمه. قالت له ليه؟ قال لها احنا واحد، مفيش فرق بينا، ومرضيش يكتب لها الشقه باسمها. في يوم كانوا مسافرين وهم في الطريق، البنت تعبت قوي فجاه لدرجه ان هم طلبوا الاسعاف. راحوا المستشفى، البنت مش بتتحرك، لا بتحرك ايديها ولا رجليها ولا عارفه تتكلم، ومش عارفين في ايه ومش عارفين ايه السبب. الزوج كلم باباها اخدها ولف على كل المستشفيات اللي في البلد، محدش عارف السبب ومحدش عارف هي مالها. قرر انه يسفرها تتعالج بره. كلم زوجها وقال له احنا عاوزين نبيع الشقه بتاعتها عشان نعالجها بره. قال له بنتك ملهاش اي حاجه عندي، والشقه دي بتاعتي وبنتك طالق، وهبعت لكم بناتها. وفعلا طلقها وبعت لهم البنات. الاب قام راح باع الاستراحه بتاعته عشان يسفر بنته، وفعلا سفرها لدوله اوروبيه، وهناك ما كانش فيه اي تحسن في العلاج. رجعت للبلد، الاب عرف ان في دوله عربيه ممكن تعالجها، بس هو للاسف كان خلاص مش معاه اي فلوس عشان يعالجها. كلم ابنه الكبير عشان يديله فلوس. ابنه قال له انا اشتريت اراضي لو بعتها هخسر، ومرضيش يديله اي حاجه، ومحدش من اولاده رضي يساعده. فكلم اخوه حول له الفلوس في ساعتها، وفعلا سفر بنته، وبنته بدات تتحسن في الدوله العربيه، وفعلا رجعت والعلاج جاب نتيجه، وبدات تتحرك وتتكلم، ورجعت عاشت مع بناتها. لازم كل زوج يعرف ان الزوجه ليها ذمتها الماليه المستقله، ومش من حقه ابدا انه يتملك ممتلكاتها